في هذا الفيديو يا إما راح أكون من أشهر الناس وكل الناس تحبني وراح أكون واو أتربع على عرش الفنانين، وإما راح يحطوا لي كتير طماطم على وشي وراح أكون من المنبوذين. لا بليز لا لا. ليش؟ لأنه اليوم راح أحول علم الجزائر لأنمي، وبتعرفوا الجزائريين ما عندهم حل وسط، يحبوك حب شديد وراح يدافعوا عنك لأنك كنت شخص مليح معاهم، وإما راح ينبذوك نبذ شديد وراح يزعلوا منك وزعلهم قوي جدا. لهيك اليوم الفيديو دمار شامل، اليوم الفيديو نار، اليوم ما في مجال للأعياد وللأغلاط لأنه ما في مجال أزعل الجزائريين أبدا. وكمان بهذا الفيديو رح أورجيكم كيف أرسم جسم الأنمي من الأول للأخير بطريقة أكثر من سهلة. هاي كيفكم؟ أتمنى تكونوا بخير. معكم نونو. اليوم زي ما شفتوا رح نحول علم الجزائر لأنمي. حرفيا الجزائر ثالث بلد بتتابعني، وكتير ناس جزائريين بيحطوا لي هذا أكتر بلد بشوفه بيتكرر بالكومنتات هو الجزائر، وما حبيت يعني أطفشهم وزعلهم مني أكثر من هيك. إذا ما كان عندك صديق جزائري فأنت خسرت كل الدنيا، لأنهم فعلا ناس طيبين وناس شجعان وناس كيف ما بيقولوا صديق وفي عن جد. هذا البلد هو قريب من بلدي، وهو يعني حبيبي وأعرف أهلهم وأعرف كل شيء عنهم، لهيك ما رح أحتاج كتير من الريسيرش. أصلا عندي أصدقاء هون بفرنسا كتير ناس أعرفهم جزائريين وأشوفهم أشوف جمالهم، وأصلا جمالهم قريب من جمال المغربي. لهيك اليوم رح أخذ معلومات من رابح آرت ومن جزائريين ثانيين بيتابعوني يعطوني جميع المعلومات. إحنا بلداننا نفس بعض صراحة، عندنا تاريخ واحد، كان عندنا بلد واحد وعندنا لهجة واحدة، جمال واحد، كل الأكلات تشبه بعض صراحة. لازم نقول إنه إحنا المغاربة والجزائر بلد واحد. الشيء اللي بيتكرر كتير هو الكراكو الجزائري والقفطان الجزائري. وبالنسبة للجمال شفت كتير بيتكرر البشرة سواء الحنطية أو البشرة الفاتحة باللون العيون الملونة أو الزرقاء، والشعر كتير بيتكرر إنه بني وفيه مشات صفراء. إذا حابين تشوفوا نتيجة كل هالخليط فابقوا معي لحتى الأخير. يلا نبدأ. بما أنكم دائما تقولوا لي بليز قولي لنا كيف نرسم جسد الأنمي، اليوم راح أورجيكم كيف أرسم جسد امرأة أو حتى أنمي. هون البنت راح تكون طويلة، راح أضع 9 مستطيلات زي ما بتشوفوا، يعني أخذ مستطيل عرضه تقريبا 6 سنتيمتر وطوله 18 سنتيمتر وأقسمه ل9. وكل مستطيل صغير راح يعطينا منطقة معينة. المنطقة الأولى راح تكون خاصة بالرأس، والثانية راح تكون من الكتف للخصر، الثالثة من الخصر للحوض وإلى غير ذلك، لحتى نمشي للأخيرة بتكون للقدمين. وبهيك راح يمكننا نرسم كل شيء. أول شيء أضع أشكال هندسية زي ما بتشوفوا لحتى تسهل علي المأمورية، وبعد ما أتحقق من إنه كل شيء تمام راح أبدأ أعمل الملامح والملابس وكل شيء متعلق بهالبنت، أكيد بعد ما أشوف شو قالوا لي رفاقي الجزائريين. والحين بعد ما جمعنا المعلومات هوب هذا شكل الفتاة الجزائرية بالكراكو الجزائري. والحين يلا نبدأ تلوين.
أكيد بعد ما أحبر أتركها ترتاح شوي لحتى ما يسيح التحبير معي، وبعدين أبدأ أمسح. الحين رح نبدأ تلوين، وأول شي رح أبدأ به هو الشعر، لأنه في كتير منكم قالوا لي كيف ألون الشعر. إذن اليوم رح نلون بأقلام ماركرز أوهوهو، لأنه كتير سهلين وسريعين في نفس الوقت. أول شي ببدأ دائما بالأماكن المغلوقة. الشعر اخترت يكون ما بين البني والبني الفاتح جدا، لأنه لاحظت إنه الجزائريين بيحبوا يعملوا يعني مشات باللون الأشقر، لهيك رح أعمل نفس الشي هون. ورح يكون الشعر سيمي كيرلي، يعني مموج شوي زي ما بتشوفوا هون. هذا كمان لاحظته بالجزائريات، صراحة بيعطي منظر حلو، وحتى بالتلوين بيكون حلو. ما بنسى أخلي فراغات لحتى يبان التموج، وبعدين باخد اللون أفتح منه وأدمج بيه. أكيد اللمعات رح أخليها للأخير بالألوان الخشبية. بعدين في الأخير رح أزيد ألوان مغلوقة لحتى يبين الشعر رياليستيك وله عمق. وعشان ما نطول رح نعمل نفس الشي للجهة الثانية بحركات سحرية. وكمان رح أعمل نفس الشي بالنسبة للبشرة. بالنسبة لتلوين البشرة عملت كتير فيديوهات على هالموضوع بالخشبي وكمان بالماركرز، ورح أخلي لكم كل هالفيديوهات بصندوق الوصف وكمان هون بالشاشة. واخترت تكون البشرة مفتوحة كما قلت بالأول. الجزائريات عندهم نوعين من البشر، من النوعين من البشرة، بشرة مفتوحة وبشرة مغلوقة. طالما يعني طالما قول السؤال تاني. وحبيت بشرة مفتوحة لأنه هذا اللي رح يجي أكثر مع اللوك، كمان مع العيون الأخضر، لأنه اخترت يكون عيونها خضراء، لأنه في كتير من الجزائريين عيونهم خضراء وملونة، خصوصا القبائليين. والحين رح نشوفوا مع بعض كيف ألون العيون. أول شي ببدأ باللون المغلوق الفوق، بس ما يكون مغلوق كتير أزرق، مو مغلوق كتير ومايل على أخضر. وبعدين رح أدمجه باللون الأفتح، وبعدين رح أضيف اللون الأغلق كمان مرة ثانية الفوق، وهيك لحتى أحصل على هالنتيجة. طبعا أضيف دائما لمساتي الخاصة بأقلام خشبية، هدول ما أستغنى عنهم، لأنه هدول اللي يعملوا كل الفرق وبيخلوا الرسمة تبين يعني حقيقية. وبالنسبة للميك اب أحس إنه الجزائريات بتحب الميك اب الناعم، لهيك هذا اللي رح أعمله اليوم. بس ما تردوا بالكم على هذا الميك اب الحين، لأنه صراحة بيبين كزومبي، بس إن شاء الله بعد الدمج رح تشوفوا رح يكون كتير حلو. وأهم شيء أبدأ باللون المغلوق اللي هو البني المغلوق، هذا بالنسبة للفراغات. وبعدين يعني فراغ الجفن، وبعدين أعمل عليه شوية أحمر حتى يبين هالنعومة، وشوية موتارد، وفي الأخير أدمج كل شيء باللون البشرة. وأكيد ما نستغنى عن اللون الأبيض لتفتيح المناطق اللي مثلا تحت الحاجب، هذا بيعطي نظر كتير حلو، بيعطي عيون كبار وبيعطي حلاوة للميك اب. وأكيد ما ننسى إنه نضيف شوية من الأسود في المناطق اللي بيبدأ الجفن. وأكيد بضيف اللمعة بقلم جيلي رول أو أي قلم أبيض. بالنسبة للحاجب فاختار إنه يكون مفتوح، لأنه شعره أوريدي مفتوح، ما رح يكون حلو لو عملت حاجب مغلوق، رح يكون مو ناتشورال أبدا. اللي رح أعمله هو إنه رح غلقه من الأطراف، بس من ناحية اللي بتقترب من الحاجب الثاني رح يكون مفتوح، هذا بيخلي الحاجب يبان كتير ناتشورال. وبدنا نعمل نفس الشي بالنسبة للعين الثانية. ورح أستغل هذا الوقت وأعرض تعليقكم من فيديو اللي فات تبع كيف تطورت في الرسم. أكيد تفاعلتوا كتير عليه، شكرا كتير لتفاعلكم ودعمكم، هذا اللي بيخليني أعطي أكثر. شكرا من القلب. ولا تزعلوا إذا ما حطيت تعليقكم، الحين نحن عائلتنا كبرت، وإذا حطيت كل التعليق والله ما بيكفي فيديو واحد. لهيك أحاول يعني أعمل تعليق عشوائية، بس والله أقرأ كل تعليقكم. وباي ذا واي التعليق اللي كتبتوا لي فيها مواصفاتكم كلها قريتها، وإن شاء الله رح أختار منها 3 فائزين بالفيديو الأول. إن شاء الله رح يكون فيديو رسم للمتابعين، تأكدوا إنه فعلتوا زر الجرس عشان ما تفوتوا عليكم هذا الفيديو، وتشوفوا إذا كنتوا رابحين ولا لا. وزي ما لاحظتوا بالنسبة للشعر أضفت لمعة هيك أبيض بالجيلي رول لحتى أعطيه الشعر لمعان
ويعني يكون غير اكيد لانه اصلا شعرها مفتوح، سو راح يجي كتير حلو هيك زي ما بتشوفوا، زي انه يعني في حفلة او في عرس او في شيء من هالقبيل. لانه في الحقيقة الجزائرية ما راح احط لها كتير من الاكسسوارات، راح احط لها تاج وحلقات حسبية، يعني ما راح تكون كتيرة، بس التاج راح يكون فخم. بالنسبة للفستان اخترت طبعا اكيد الكراكو الجزائري. ما حبيت اعمل القفطان الجزائري لانه في تشابه كتير بين القفطان الجزائري والقفطان المغربي، في تشابه كتير كبير بين المغرب والجزائر في اللبس، في الأكل، في الكلام، في الوش، في كل شيء تقريبا، لأنه بالأساس الجزائر والمغرب كانوا شعب واحد. يعني بحس دائما بقرب منهم، بحس إنه هم حبايبي، إخواني، هم اللي فيه يفهموني، لأنه إحنا مع بعض عشنا تاريخ مع بعض، عشنا استعمار فرنسي، عشنا استعمار إنجليزي، عندنا كل شيء مشترك بين بعض. لهيك إحنا لازم نكون قوة، ما نخلي الفرنسيين أو شعب ثاني يعني يفرقنا، لأنه نحن فعلا شعب واحد. وباي ذا واي اللي ما بعرف، فأنا مغربية وعايشة بفرنسا. ولحتى ما نطول الفيديو يلا نعمل حركات سحرية لتظهر التنورة، وبعدين رح ارسم بقلم جيلي رول النقش على الكراكو، لانه هذا بيميز الكراكو الجزائري. وكما قلت سابقا اذا كنت مغربي بليز حط كومنت حلو في حق بالنسبه لللبس زي ما شفتوا اللبس كتير فخم، حطيت له شي على كتفيها، هذا بيحطوه كتير الامراء اللي بيكونوا بيحاربوا هيك، لانه الجزائريين من نوعهم إنسان قوي وإنسان محارب وإنسان بيزعل بسرعة، بس كتير طيب. لهيك عندهم كاريزم وعندهم يعني شيء غير صراحة. والحين حطيت له كمان إسوارة بالأحمر لأنه علم الجزائر فيه أحمر، وراح أحط لها تاج على شكل شمس بالذهبي، وأحط فوقه الجليتر لأنه راح يعطي جمالية كتير كبيرة، وراح أضع عليه جليتر. وبعدين أهم فقرة هي إنه راح أرسم العلم الجزائري. وصراحة ما راح ألاقي صعوبة إني أرسمه لأنه حافظة العلم الجزائري عن ظهر قلب، بما أنه هو بلدي الثاني. لهيك راح أستغل هذا الوقت وأعرض فيه رسماتكم من هاشتاغ رسامين نونو. إذا حابين تشاركوا بهالفرقة ما عليكم إلا تحطوا بوست بالإنستغرام وتحطوا تحته الهاشتاغ، أنا بشوف كل الرسمات إن شاء الله وأعرضها كلياتها بهالفقرة بآخر الفيديو. والحين يلا نكتشف النتيجة. كانت هذه نتيجة الرسمة الجزائرية، أتمنى تنال إعجابكم. قولوا لي بالتعليقات شو رأيكم فيها. المهم نتلاقى فيديو الجمعة المقبلة إن شاء الله. باي.